يمنع نظام إبطال التروس التفاضلية دوران الإطارات في الفراغ بشكل مؤقت، وهو مهم في حالات تغريز السيارة أو عند القيادة على الطرق الوعرة. للتحكم في النظام، اضغط على زر إبطال التروس التفاضلية. سيومض مؤشر النظام لعدة ثوان بانتظار اكتمال عملية الإيقاف. يتوقف وميض المؤشر عند اكتمال عملية إيقاف التروس التفاضلية. لتجنب إيحاق الضرر بالسيارة، انتبه للتعليمات التالية. اضبط مفتاح التحكم بالدفع الرباعي على وضعية L4 قبل إبطال التروس التفاضلية. تجنب تشغيل النظام إلى أن تكون السيارة في حالة وقوف تام. أعد تشغيل التروس التفاضلية فور تحرير السيارة وانطلاقها. عند إبطال التروس التفاضلية، التزم القيادة بسرعات لا تتجاوز 8 كيلومتر في الساعة. لفك الإبطال بسهولة، قم بتدوير عجلة القيادة قليلاً. تأكد من غياب مؤشر النظام بعد إبطاله. في حال استمرار ظهور المؤشر بعد إبطال النظام أو في حال استمرار وميضه، راجع وكيل تويوتا في أسرع وقت. تجنب قيادة السيارة عندما يكون مفتاح إبطال التروس التفاضلية في وضع التشغيل.